السلام عليكم. في الفيديو هذا باش نفهموا مع بعضنا لي سويت كونفيرجونت اي لي سويت ديفيرجونت. باش نشوفوا في الفيديو هذا دي ديفينيسيون وباش نشوفوا زاد دي تيوريم، وفي الاخر باش نكملوا ليكزامبل اللي عملناه في الفيديو نتاع سويت اريثميتيك سويت جيومتريك. وقت خدمنا شطر ليكزارسيس اللوطاني معناتها دوزيام بارتي نتاع ليكزارسيس، باش نخدموا البروميير بارتي. لي ديفينيسيون نبداو بهم. باهي عنا UN est dite convergente. وقتاش نقولوا UN elle converge lorsqu'elle admet une limite finie. وقت اللي نعمل limite نتاع UN lorsque n tend vers plus l'infini نلقاو عدد L appartenant à R. واضحة بقى الحكاية. باهي وقتاش نقولوا UN est divergente ولا L diverge lorsque sa limite est infinie. معناتها كي نعمل limite تاع UN نلقاوهاش عدد، نلقاوها plus l'infini ولا moins l'infini، والا وقت اللي ندمي با د limite، ما عنديش limite جمل، لا عدد لا l'infini، ما عنديش limite. دونك نقولوا هي ديفيرجونت. باهي تو كي تبدا عندنا السويت هذايا نلقاوها اصغر من عدد m appartenant à r. كي نلقاو un اصغر من عدد inférieur ou égal à n، on dit que la suite un est majorée par m. donc كي تبدا un inférieur ou égal à m donc نقولوا un est majorée par m هذايا. تو كي تبدا تو un supérieur ou égal à petit m، لهنا نقولوا وبالطبيعه petit m appartenant à r، نقولوا on dit que la suite un est minorée par petit m. واضحة؟ كي تبدا تو UN محصورة بين الجران تيم هذيك أصغر من الجران تيم وأكبر من بوتي تيم، دونك إلي ماجوري باغ جران تيم إي مينوري باغ بوتي تيم. نقولوا في الحالة هذي UN إلي بورني. واضحة الحكاية؟ دونك كي تبدا ماجوري ومينوري فرد وقت نقولوا عليها بورني. باهي دونك عندنا تيوريم لهنا يقول لنا توت سويت كرواسونت إي ماجوري إي كونفيرجونت. معناتها كي نلقاو سويت كرواسونت وتبدا ماجوري باغ قلنا ماجوري معناتها اصغر من عدد، دونك هي راهي كونفيرجونت من غير ما نستحقوا نحسبوا الليميت نتاعها نلقاوها فيني. باهي توت سويت دي كرواسونت اي مينوري اي كونفيرجونت، دونك نلقاو سويت دي كرواسونت وتبدا مينوري بعدد، دونك نقولوا طول ال كونفيرج من غير ما نشوفوا نحسبوا الليميت نتاعها. عندنا تيوريم اخر يقول لنا وقت اللي يبدا الليميت نتاع UN lorsque n tend vers plus l'infini égale à L، دونك الليميت يبدا فيني L appartenant à R، وتبدا UN بورني معناتها ما بين بوتي معناتها اكبر من بوتي تيم واصغر من الجران تيم، دونك الليميت هذاك يبدا زاد ما بين بوتي تيم والجران تيم. هذا فاش نستحقوه مثلا كي يجي باش نحسبوا نحنا باش نحسبوا ليميت باش نحسبوا ليميت ونشوفوهم في دي زيكزارسيس اخرين. كي نحسبوا ليميت ونستحقوا نشوفوا ال هذيك وين باش تكون في ان انترفال، دونك نستحقوها الفازه هذه، دونك تبدا محصوره بين هذايا وهذا. بين تعداو نكملوا ليكزامبل. مرة فات في الفيديو نتاع سويت اريثميتيك سويت جيومتريك خدمنا دوزيامون بوتي تا بوتي بي و بوتي سي. مرة هذا باش نخدموها بريميرمون بوتي تا والبي والسي. باش قال لنا هو لهنا سوا ان لا سويت ديفيني باغ u0 égale à 0 et pour tout n appartenant à n, un plus 1 égale à un moins 1 sur un plus 3. Premièrement, petit a, on a montré par récurrence que un supérieur strictement à moins 1. Déjà, شفناها نحن عملنا عليها فيديو واحد، عملنا عليه فيديو واحد récurrence، donc باش نحاولوا نطبقوها لهنا ونزيدوا نفهموها. باقي قال لنا donc un supérieur strictement moins 1. قلنا نحن récurrence عندها 3 étapes. Petit a. l'étape الأولانية نفيريفيو بالبروميير تيرم. donc عطانا UN قال لنا supérieur strictement moins 1، اما نحن premier terme هو U0، نحن نكتبو كي نمشي نكتبو U0 égale à 0 supérieur strictement moins 1 صحيحة ولا؟ donc نقولو vrai البروبريتي هذه صحيحة ولا l'inégalité هذه صحيحة pour n égale à 0. باهي l'étape الثانية شناهي؟ قلنا نحن on suppose الكستيون قلنا اللي يسأل هنا نسوبوزي واللي هو صحيح. On suppose que UN supérieur strictement à moins 1. La troisième étape, montrons que UN plus 1 supérieur strictement à moins 1. بتبع لهنا pour tout n appartenant à n، ولهنا كيف pour tout n appartient à n. دونك لازمني تو نبين اللي UN plus 1 أكبر strictement من moins 1. كي نبين هذايا دونك نرجع للسوبوزيسيون نتاعي نقول لي هي صحيحة، دونك UN أكبر strictement من moins 1. باهي كي تجيني تو باش نمونطري حاجة انيغاليتي كيما هكايا في السويت، ماذا بيا ما نعملش UN plus 1 نوريها أكبر من moins 1، لا نهز moins 1 من هنا ونولي كومباري بالزيرو. دونك نمشي نعمل UN plus 1
بلس 1 لازم نوريها هذه بوزيتيف. بي يو ان بلس 1 هي شناهي؟ نرجعو نشوفوها. هي يو ان موان 1 سور يو ان بلس 3. un moins 1 sur un plus 3 وعنا plus 1. باهي نعملو même dénominateur donc تعطينا un moins 1 قلنا plus 1 donc je dois aller plus un plus 3 الكل sur un plus 3. un و un تعطينا 2 fois un moins 1 plus 3 تعطينا plus 2 sur un plus 3. نحاولو نخرجو 2 en facteur من الفوق donc تعطيني 2 fois un plus 1 sur un plus 3. احنا قلنا لازم نوريو اكبر من موان 1. موان 1 كي جبناها من هنا لازم نوريها تو بوزيتيف. باهي شنو نقولوا نحنا توا باش نوريها بوزيتيف بالسوبوزيسيون اللي وريناها لهنا نقولوا انا un اكبر من موان 1. دونك شعنا un plus 1 هذيك un هذيك نزيدها واحد على اليمين زاد نزيدها واحد تولي موان 1 plus 1 صفر دونك اكبر من 0. un plus 3 كي زيدها 3 من هنا 3 تولي اكبر من 2. مادام اكبر من 2 دونك اكبر من 0 وبالطبيعه لهنا مضروبه في 2 دونك بوزيتيف. هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف دونك un plus 1 plus 1 اكبر من 0 دونك نهز ال 1 مغاديكا دونك تولي un plus 1 اكبر من moins 1 pour tout n appartient à n. دونك نرجع تو للسوبوزيسيون تاعي. ainsi شعنا un supérieur strictement à moins 1 pour tout n appartient à n. واضحة يظهر لي الحكاية. بين نتعداو تو دوزيام كيستيون petit b قالنا montrer que la suite un est décroissante. قلنا كيفاش نوريوها لي décroissante. قلنا عنا وقتها 4 ميثود. ب اسهل ميثود نعملو un plus 1 moins un. ب نخدمو لهنا بوتي ب نعملو un plus 1 moins un. un plus 1 هي هذايا دونك un moins 1 sur un plus 3 moins un. اوكي دونك نعمل تو ميم دينوميناتور اللي هو un plus 3 دونك تولي un moins 1 نحاول نعملها طول. دونك un fois un plus 3 تعطيني un carré plus 3 un وعندي moins دونك تولي moins un carré moins 3 un كلها sur un plus 3. باهي نظمهم توا تعطيني moins un au carré un moins 3 un تعطيني moins 2 un ولهنا تعطينا moins 1 sur un plus 3. كان نلاحظوا لهنا الفوق عطاتنا ايدونتيتي ريماركابل اللي هي كي خرج moins en facteur شي تعطيني un carré plus 2 un plus 1 اللي هي un plus 1 le tout au carré. لازم هذايا تحاول تماركيها الحكاية sur un plus 3. باهي هذايا un plus 3 ديجا بينتها اللي هي بوزيتيف. هذايا un plus 1 ديجا بوزيتيف وفوقها موان دونك الكلها باش تجينا نيجاتيف. دونك بينا اللي un plus 1 moins un elle est négative donc un est décroissante. نتعداو بوتي سي قالنا déduire que la suite un est convergente. احنا شنو عنا un est décroissante مازلنا كي بيناها توا وعنا un اكبر من moins 1 كيكا ولا دونك شنو نقولوا لهنا un est minoré par moins 1. وحنا حسب التيوريم بكريكا قلنا كتبدا عنا suite décroissante و minoré بعدد دونك un نقولوا convergente donc un est convergente. هكا كمان الفيديو متاعنا نتعداو الفيديو اللي بعده. السلام عليكم.